أصدقائي مرحبا بكم، معنا الأحمد عزيزي من مدينة بركان، الشاعر والحكيم، الذي قدم لنا بعض الحكم. تفضل عمي أحمد. إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نقدم لكم بعض الحكم. نهار ثاروا الأسود وتلف لهم العش، قالوا ليهم كلوا حمار الوحش. نهار اتحدوا الأسود وحسوا بالآلام، أعطوهم الحق بلا حدود بدم البهايم. لا تزعف ولا تنبهوا، راه الحوثة لا يتكلم كي وجهو. لاعبها كبير ويهدد بنارو، لاعبها كبير ويهدد بنارو، وناسي القط الصغير وقوي بظفارو. كاين الراجل أدب وقيمة، فيه الكل الكرم والنخوة. وكاين السافل شبه البهيمة، الفرق بينه وبين الحمار غير الكسوة. منادم العامر بالسم، جنبه ولا تندم. اللي يسوق الحديد ويتمتع به، ما يفيق بعذاب المشي على رجليه.